غنشوفوا اليوم ديالوج ديال الأسبوع الأول والثاني في الوحدة الخامسة. كومون سا مارش. أول غيقولك الأستاذ شوف مزيان هاد الصورة، observe bien l'image. وغادي يسولك غيقولك que vois-tu sur cette image؟ شنو كتشوف في هاد الصورة؟ غتقول له sur l'image je vois des enfants. في هاد الصورة هادي كنشوف أطفال. est un monsieur واحد الراجل en uniforme في الكسوة ديال الخدمة uniforme. يقدر يسولك que font les personnages؟ اش كيديروا هاد الأشخاص؟ غتقول له ils sont peut-être en train، ربما هما قالك كيديروا هاد الأشخاص، غتقول له ربما كيتساراو ils sont peut-être en train de se balader dans la forêt، كيتساراو ربما في الغابة. و اون سورتي ايديكاتيف لان كنشوفوا بان هذه هزت الدفتر ولا هذا في يديها، ربما هذه خارجه تربويه ديال شي تلاميذ ديال شي قسم. pour par exemple préparer un projet d'école، باش ربما يوجدوا واحد المشروع ديال القسم. لان هاد البنت كتلاحظوا بانها لا بتيت في افيك اون في على ما عندها واحد الورقه في اليد. هاد البنت الصغيره عندها شي ورقه في اليد. يقدر يسولك كيقول لك كي بوتيتر سو مسيو، شكون يقدر يكون هذا الراجل هذا اللي في الغابه ولابس هاد الكسوه بحال ديال العسكر الخضراء؟ غتقول له سي بوتيتر لو غارديان دو لا فوري، يمكن هذا هو الحارس ديال الغابه. ou bien on l'appelle le garde forestier، كنسميوه le garde forestier. يقول لك مثلا comment s'appelle cette forêt، شنو سميت هاد الغابه هادي؟ comment s'appelle cette forêt؟ غتقول له على حساب هاد البلاكه هادي غتقول له سي لا فوري دو معموره، سي لا هي غابه معموره. يسولك يقول لك اتون افي كو دوموند دي زونفون مسيو، شنو كيطلبوا في رايك، شنو كيطلبوا هاد الاطفال من هاد السيد هذا؟ غتقول له لي زونفون دوموند بوتيتر دي انفورماسيون، ربما كيطلبوا منه شي معلومات sur la forêt ou sur les dangers que peuvent causer les mauvais visiteurs. ربما كيطلبوا معلومات على الغابه، des informations sur la forêt، معلومات عن الغابه، ou sur les dangers ولا الاخطار que peuvent causer اللي يمكن يسبوها لي موفي فيزيتور، يعني الزوار الخايبين، الناس اللي كيشعلوا العافيه وكيديروا الطواجن تما اللي يقدروا يسبوا الحريق ديال الغابات. ندوزو نشوفوا لو ديالوج، ندوزو بعدا لا بواطامو، عاد ندوزو لو ديالوج. هاد الاسئله اللي كيكونوا في افون لا ليكتور دو ديالوج راه جاوبنا عليهم. نشوفوا لا بواط اوتي ومن بعد نقراو لو ديالوج، عاد نجاوبوا على هاد الاسئله اللي من بعد القراءه. لا بواطامو هذه علبه الكلمات، لي مو انتيروغاتيف هما دوك الادوات ديال الاستفهام اللي كنسولوا بهم. مثلا كومون هي كيف، او اين، كومبيان كم يعني شحال، كون متى، دو كيل مانيير باي طريقه، بوركوا لماذا، دو كوا ديالاش، كيل هو اشنو. pour donner des explications، الكلمات اللي كنحتاجوهم باش نعطيو شروحات. باسكو هي لان لا هي ولا كار، كتقول لي ان بهذه ولا بهذه. هنا pour désigner باش دير الاشاره بحال اسماء الاشاره، يا سي سو سون انهم، il هو ولا هي، nous sommes نحن، il y a كاينه، ils ont عندهم. ليكسيك دو لا فوري هو المعجم اللي عنده علاقه بالغابه. لي نون مثلا لا فوري الغابه، لي زاربر الاشجار، لاباطاج هو القطع ديال الاشجار، لو بوا الخشب، لي زيتر فيفون الكائنات الحيه، لا ريشيس ناسيونال هو هذاك الثروه الوطنيه، كيكون مثلا الغابه هي ثروه وطنيه. لا ريسبونسابيليتي هي المسؤوليه، لو ليفغ داك الارانب اللي كتكون في الغابه، لو غونار الثعلب، لي زيسبيس انيمال هما الحيوانات الكائنات الحيوانيه، لو غارد فوريستي هو حارس الغابه. لي فيرب اللي ممكن نستعملو بروتيجي هي حما شي حاجه كيحمي، بريزيرفي يعني يحافظ، ديتروير هدم، بروندر فو يعني تشعل العافيه، ابريتي يأوي يعني الغابه تأوي، ابريت لي زانيمو تأوي الحيوانات، اكسبليكي شرح، انديكي هي يشير لشي حاجه مثلا. دابا نشوفوا لو ديالوج. غاديا يتو ابراهيم فيزيت لا فوري دو معمورة. غاديا ويتو ابراهيم كيزورو غابة معمورة. ابراهيم شنو قال؟ بونجور مسيو لو غارد فوريستيي، صباح الخير سيدي حارس الغابة. بوفيفو نوز اكسبليكي، واش تقدر تشرح لينا
le rôle que vous jouez dans la forêt de Marmora, الدور اللي كتلعبوا في غابة معمورة. Le garde forestier شنو جاوبو؟ قال له je fais attention à ce que la forêt ne prenne pas feu. أنا كنحظي je fais attention يعني أراقب à ce que la forêt أن الغابة ne prenne pas feu يعني ما تشعلش فيها العافية. Et je vais يعني أحرص يعني à protéger أحمي tous les êtres vivants جميع الكائنات الحية quand ils trouvent اللي كنلقاوها في الغابة. يعني هاد الإكرا كتعوض الغابة يعني كنراقب على أن وكنسهر على الحماية ديال جميع الكائنات الحية اللي موجودة فيها يعني في الغابة. راه شنو قالت له؟ Contre quoi est-ce que vous devez protéger la forêt؟ ضد ماذا خاصك تحمي الغابة؟ مناش كتحمي الغابة؟ قال لها الغارد فورستيي قال لها جو دوا لا بروتيجي خاصني نحميها كونتر ضد لاباتاج نون ريغلومونتي دي زاربر يعني كنحميها من القطع الغير القانوني ديال الأشجار. قلت له يتو pourquoi est-ce si important de ne pas détruire la forêt؟ علاش مهم بزاف اننا ما نريبوش الغابه ما نهرسوهاش ما نهدموش الغابه. قال لها le garde forestier la forêt est une importante réserve de bois. قال لها الغابه هي يعني مكان اللي كنحفظوا فيه ومكان مهم اللي كيجمع لنا الخشب يعني احتياطي كبير ديال الخشب. avec le bois بواسطه الخشب شنو كنديروا؟ on fait des meubles كنصاوبوا الماريوات خزانات des maisons ديور كديرهم بالخشب du papier كنصاوبوا به الورق en plus وأيضا les arbres الأشجار nous donnent l'oxygène que nous respirons الأشجار كيعطيونا الأكسجين اللي كنتنفسوا. قالت له quels sont les êtres vivants qui vivent dans la forêt؟ قالت له شنو هما الحيوانات ولا الكائنات الحية اللي كتعيش في الغابة؟ كتقصد بها غابة معمورة بالضبط لأن يمكن تهضرش على الغابات كاملين لأن كل غابة شنو من الحيوانات اللي كيعيشوا بها. الغارد فورستي قال لها لا فوري دو معمورة أبريت يعني تأوي toutes sortes d'espèces animales جميع الأنواع ديال الكائنات ديال الحيوانية. قال لها comme des oiseaux قال لها بحال العصافير comme des lièvres et des renards قال لها بحال الأرانب والثعالب. إبراهيم قال له en somme يعني باختصار ولا على العموم prendre soin de la forêt أننا نتهلاو في الغابة ولا نحميوها et de la responsabilité de tous هي مسؤولية الجميع. علاش؟ car elle est utile à nous tous لأنها مهمة لنا كاملا ونافعة حنا كاملا إذا كاملا عندنا مسؤولية أننا نحميوها. نقراوها قراءة ثانية. Radia Yetto Ibrahim visite la forêt de Marmora. Bonjour, monsieur le garde forestier. Pouvez-vous nous expliquer le rôle que vous jouez dans la forêt de Marmora? Je fais attention à ce que la forêt ne prenne pas feu et je vais protéger tous les êtres vivants qu'on y trouve. Contre quoi est-ce que vous devez protéger la forêt? Je dois la protéger contre l'abattage non réglementé des arbres. Pourquoi est-ce si important de ne pas détruire la forêt? La forêt est une importante réserve de bois. Avec le bois, on fait des meubles, des maisons, du papier. En plus, les arbres nous donnent l'oxygène que nous respirons. Quels sont les êtres vivants qui vivent dans la forêt? La forêt de Marmora abrite toutes sortes d'espèces animales comme des oiseaux, des lièvres et des renards. En somme, prendre soin de la forêt est de la responsabilité de tous, car elle est utile à nous tous. On répète mot par mot, نعاودو كلمة بكلمة. Bonjour, monsieur le garde forestier. Pouvez-vous nous expliquer
le rôle que vous jouez dans la forêt de Marmora. Je fais attention à ce que la forêt ne prenne pas feu et je veille à protéger tous les êtres vivants qu'on y trouve. Contre quoi est-ce que vous devez protéger la forêt? Je dois la protéger contre l'abattage non réglementé des arbres. Pourquoi est-ce si important de ne pas détruire la forêt? La forêt est une importante réserve de bois. Avec le bois, on fait des meubles, des maisons, du papier. En plus, les arbres nous donnent l'oxygène que nous respirons. Quels sont les êtres vivants qui vivent dans la forêt? La forêt de Marmora abrite toutes sortes d'espèces animales, comme des oiseaux, des lièvres et des renards. Brahim, en somme, prendre soin de la forêt et de la responsabilité de tout, car elle est utile à nous tous. دابا من بعد ما قرينا لو ديالوغ يقدر يسولك الاستاذ يقول لك qui sont les personnages؟ غتقولوا les personnages sont غاديا يطو ابراهيم. غاديا ويطو ابراهيم هما الشخصيات، زيد عليهم لو غارد فوريستي داك الحارس ديال الغابه. يقدر يسولك كي دوموند دي زيكسبليكاسيون، شكون اللي طلب دوك الشروحات؟ غتقول سي ابراهيم كي دوموند دي زيكسبليكاسيون على واش؟ غيقول لك سير كوا، شمن اكسبليكاسيون طالب؟ غتقول له سير لو رول كو جو لو غارد فوريستي، لان هو شنو دار في الاول؟ سول داك الغارد فوريستي قال له شنو الدور ديالك انت في هاد الغابه، شنو كدير انت في هاد الغابه؟ هنا qui donne les explications؟ شكون اللي كيعطي les explications؟ c'est le garde forestier qui donne les explications، هو اللي كيعطي الشروحات. هنا كيقول لك السؤال الاخير quel est le rôle du garde forestier؟ شنو الدور ديال الغارد فورستي على حساب داكشي اللي تقال في الديالوغ؟ غتقول له le garde forestier joue un rôle très important، كيلعب دور مهم جدا. شنو هو الدور؟ هو انه il fait attention à ce que la forêt ne prenne pas feu، كيحظي بان الغابه ما تشعلش فيها العافيه. et aussi il veille à protéger، كيحظي الغابه وكيحميها من دوك الناس اللي كيجيو تما، دوك الزوار الخايبين اللي كيحرقوا الغابه، وعاود كيحمي الكائنات الحيه لي زيتر فيفون كون يتروف اللي موجوده فيها، مثلا لي ليافر لي غونار، داكشي كيحميهم من اي ضرر. انتهى.
هذا هو اللي كاين في الصفحة 138.